سلام يا اخي. ايوه يا اخي، ده الجو اللي انا بفتش عنه. المطبخ وين؟ ماشي، اعمل لي رحله جاي، شكله جاي. ده شنو؟ ده شنو الكركبه دي؟ ده ضيف ضيف. ضيف؟ آه. ضيف اللي بيدخل المطبخ شنو؟ الضيف ده ما لاقاني برا وقال انه دفعتي واندرع معايا جا. لا اندرع معاك جا؟ لا ده شنو ده؟ انت بتجيب ضيوفك ساي بتدخله من غير ما تورينا؟ هاي لا انا ما بجيب ساي، ما قال انه دفعتي، وانا والله لا دفعتي زول ده ولا بخبره ولا بتذكره ذاته، بس اندرع فيني جا. قدر ما حاولت اوزع ابي يتوزع. كيف يعني بتوزع؟ ابي يتوزع عديل كده. كيف يعني كده؟ اشرح علينا. هاي يا جماعة عديل كده الزول ده ابي يتوزع. فهمت يا ود الناس الوضع الليلي هناك ما بيسمح، قدر ما حاولت افهمه اصلا بيفهم، بس انشبك فيني. عيني يا زول، هي احنا ما عندنا مشكلة مع الضيوف، الضيوف يجوا معززين مكرمين، لكن الضيف يجي خاش يفتح باب الشارع.